مرحبا بك في الجزء الثاني ديال ملخص كتاب سيكولوجية المال بالدارجة المغربية. كنا وصلنا للفصل 11 بعنوان كن معقول، ليس من الضروري أن تكون عقلاني 100%. واحد النهار جوج ديال الناس صحاب بغاو يشريو دار. الاول شد ورقه وستيلو وبدا كيحسب، قال مع راسو الا بقيت في الكرا وغادي نستثمر داكشي اللي عندي غادي نقدر نربح اكثر. كاع الارقام كانوا معاه. تاني شرا دار، ملي سولو علاش، راه زعما الفلوس ما عندكش، الكريديات وداكشي، جاوبهم بواحد الجملة بسيطة، هي انا بغيت واحد المكان اللي نحس فيه بالاستقرار والامان. دابا شكون فيهم دار القرار الصحيح؟ الكاتب كيقول هما بجوج. علاش؟ لحقاش الحياة ماشي كلها ارقام. الا كان القرار كيخليك تنعس مرتاح وما كيخليكش تقلق كل نهار، فيمكن يكون احسن من قرار كيبان مثالي في الوراق وما كيخليكش تحس بالراحة. بزاف ديال خبراء المال كيقولوا لك استثمر كل درهم، ما تخليش الفلوس واقفة، غامر باش تربح اكثر. نظريا هما عندهم الحق، ولكن واش الا كنتي كل ليلة ما كتعرفش تنعس من التوتر، واش هذا الربح غادي ينفعك؟ اكيد لا. الكاتب كيقول ما خصكش ديما دير القرار الاكثر عقلانية، دير القرار اللي تقدر تعيش معاه سنوات وانت مرتاح. حيث الاستثمار ماشي واحد السباق ديال شهر ولا عام. يمكن يستمر هاد السباق لمدة 20 ولا 30 عام، ولكن إلا كنتي غادي توقف في نص الطريق بسبب الخوف أو الضغط، فحتى أحسن خطة ما غاديش تنفعك. داكشي علاش اختار الطريقة اللي كتناسب الشخصية ديالك. إلا كنتي كتخاف من المخاطرة، راه ماشي عيب أنك تستثمر بحذر. إلا كنتي كيعجبك الأمان والاستقرار، راه ماشي ضروري أنك تقلد دوك الناس اللي كيغامروا. لحقاش اكبر خطأ هو انك تتبع واحد الخطة اللي كتناسب واحد الشخص واحد اخر، ولكن ما كتناسبكش انت. في الاخير الكاتب كيقول واحد الفكرة اللي خاص كل واحد يشوفها مزيان ويتأمل فيها. الخطة اللي تقدر تكمل فيها سنوات احسن من الخطة المثالية اللي غادي تخليك تستسلم من بعد شهرين. الفصل 12، المفاجأة. تخيل معي واحد السيد خدم 20 عام باش يجمع واحد الثروة. كان منظم، كيوفر، كيستثمر، وكل شيء كان ماشي حسب الخطة. كان مقتنع ان المستقبل مضمون، ولكن في نهار واحد وقعت له واحد الأزمة اقتصادية. الاستثمارات هبطت، الشركة اللي كان خدام فيها سدات، وفي شي ايامات قلال تبدل كل شيء. السؤال هنايا هو واش هاد السيد كان غبي؟ الجواب هو لا. واش دار شي خطأ كبير؟ لا، غير الحياة قررت أنها تفاجئه. هنا كيقول الكاتب واحد الحقيقة اللي بزاف ديال الناس ما كيبغيوش يسمعوها. الحياة كتبدل القوانين ديالها بلا ما تطلب الإذن ديالك. يمكن تكون داير واحد الخطة واعرة خطيرة، ولكن ديما كاين احتمال يوقع شي حاجة ما كانتش في الحسبان ديالك. تقدر تجي شي جائحة، شي حرب، شي أزمة اقتصادية، مرض، اي حاجه تقدر تقلب حياتك. وهذا الشيء ما خصوش يخوفك، خصو يخليك تكون مستعد. الكاتب كيقول الناس اللي كينجحوا ماليا ماشي هما هادوك اللي كيعرفوا المستقبل، ولكن هما كيعرفوا باللي المستقبل فيه مفاجآت. داكشي علاش ما كيصرفوش كاع فلوسهم، ما كيغامروش بكل شيء، وديما كيخليو مساحه لاي حاجه غير متوقعه. شوف البحر، حتى داك الربان الماهر قبل ما يخرج كيتأكد باللي عنده واحد القارب ديال النجاة. ماشي لحقاش هو متشائم، ولكن لحقاش عارف باللي البحر ما كيكونش ديما هادي. ونفس الشيء بالنسبة للفلوس. إلا كانت حياتك مبنية على أن كل شيء غادي يبقى مزيان، فأول عاصفة غادي تهدم لك كل شيء. أما إلا كنتي مستعد، فأنت غادي تدوز من الأزمة وغترجع توقف على رجليك. ما تبنيش حياتك على توقع ان كل شيء غادي يمشي كما خططتي، بنيها على انك مستعد حتى الا ما مشاش داكشي كما مخططتي، راك عندك الاحتياط.
وهنا كيبان الفرق بين واحد الشخص كيتحطم مع اول ازمه وبين شخص كيخرج من الازمه قوي. الفصل 13. اترك دائما مساحه للخطأ. تخيل معايا انت عندك واحد 1000 درهم، قررتي تستثمرهم كاملين، قلتي انا متاكد 100% بلي هذا الاستثمار غادي ينجح، ولكن وقعت واحد الحاجه ما كنتيش متوقعها. السوق هبط، خسرتي واحد الجزء كبير من فلوسك. دابا تخيل نفس الموقف غيوقع، ولكن هاد المره استثمرتي غير 700 درهم وخليتي 300 درهم عندك احتياط. وقع نفس المشكل، غادي تقلق ولكن حياتك ما غاديش توقف. هنا كيجي الدرس ديال هاد الكتاب، كيقول لك بلي اكبر خطا كيديروه الناس هو انهم كيعيشوا بحال الا هما متاكدين من المستقبل. الحقيقه هي حتى شي واحد ما عارف شنو غادي يوقع غدا. يمكن تخسر الخدمه، يمكن يوقع لك شي مشكل في طوموبيلتك، يعني اي حاجه. داكشي علاش الا كنتي كتصرف كلشي اولا كتستثمر كلشي غادي تلقى راسك محاصر. الكاتب كيسمي هاد الفكره مساحه للخطأ. بحال الا كنتي غادي تسافر بواحد الطوموبيل، واش كتخرج وداك المازوت محسوب بالضبط حتى لاخر قطره؟ لا، كتزيد واحد شويه ديال الاحتياط. علاش؟ حيت عارف باللي يمكن تلقى الزحام او لا يمكن تبدل الطريق. نفس الحاجه كتوقع في الفلوس. خلي ديما واحد الهامش، ما تعيش على اخر درهم عندك، ما تبنيش حياتك على ان كل شيء غادي يمشي حسب الخطه اللي دايرها، لحقاش الحياه ما عمرها كانت مثاليه. والناس اللي كيبقاو واقفين من بعد الازمات ماشي لحقاش هما اذكى من الجميع، ولكن لحقاش هما كانوا موجدين واحد المساحه للاخطاء. في الاخير الكاتب كيقول واحد الفكره في هذا الكتاب، في هذا الفصل عفوا، هي انه ما خصكش تكون ديما على حق باش تنجح، خاصك غير ما تخليش خطأ واحد ينهي لك كل شيء. الخطأ وارد، ولكن انك توجد ليه هذا اختيار ديالك انت شخصيا. الفصل 14. انت سوف تتغير وهذا شيء طبيعي. واحد الشاب كان عنده 20 عام، كان كيقول انا غير نجمع الفلوس غنشري الطوموبيله اللي كنحلم بها وغادي نكون اسعد انسان. دازت 10 سنين، حقق الحلم ديالو، ولكن الغريب هو ان ديك الطوموبيل ما بقاتش كتعني ليه حتى شي حاجه. دابا ولا كيقول اللي بغيت دابا هو الوقت مع عائلتي. من بعد 10 سنين اخرى بدل الراي ديالو مره اخرى، ولا كيتهلا في صحته اكثر من الفلوس. السؤال، واش هذا الانسان متناقض؟ هذا الانسان هو غير كيتبدل. وهنا كيجي الدرس ديال الكاتب، كيقول اكبر خطأ كنديروه هو اننا كنعتقدوا ان الشخص اللي حنا عليه اليوم غادي يبقى هو نفسه من بعد 20 او 30 عام. ولكن الحقيقة هي أن أحلامك غادي تبدل، أولوياتك غادي تبدل، وحتى النظرة ديالك للنجاح والسعادة راه غادي تبدل. المشكل هو ملي كنربطوا حياتنا بالقرارات اللي ما كتخليش لينا مجال نتغيروا. مثلا كتخدم في واحد الخدمة انت كارهها غير لحقاش انت كنتي كتقول قبل 10 سنين غادي نبقى هنا حتى نتقاعد، او لا كتشري واحد الحاجه غاليه باش تبان ناجح ومن بعد كتكتشف انها ما بقاتش كتعني لك حتى شي حاجه. اللي كاتب هنا كيقول ما تبنيش حياتك بحال الى المستقبل معروف. خلي ديما مساحه باش انك تبدل رايك. راه ماشي عيب انك تبدل الهدف ديالك، وماشي عيب انك تكتشف ان الحلم القديم ديالك ما بقاش هو الحلم ديال اليوم. العيب هو انك تبقى عايش حياه ما بقاتش كتشبهك غير لحقاش انت خايف تبدل الاتجاه ديالها. الشخص اللي غادي تكون من بعد 10 سنين يمكن يكون مختلف كليا على الشخص اللي انت هو اليوم. فخلي القرارات ديالك تعطيك واحد الحريه ماشي تقيدك. الحياه ماشي واحد الطريق مستقيم، هي واحد الرحله، وكل مرحله كنتعلموا فيها حاجه جديده. الفصل 15. لا شيء مجاني. واحد السيد مشى عند واحد الشاب وعطاه واحد الورقه باش يسني عليها. قال ليه هاد الورقه هي بمثابه واحد الفرصه ديال العمر، غتخليك تربح فلوس بزاف بلا ما تضرب تماره وما فيها حتى شي مخاطره. الشاب كان فرح وقال له فين غنسني. من بعد شي شهور خسر كل شيء،
لحقاش هو تيق باللي النجاح كيجي بلا ثمن. الكاتب كيقول واحد الحقيقة اللي قليل اللي كيعترف بها: اي حاجة عندها قيمة خاصك تخلص الثمن ديالها، ولكن الثمن ديالها ما كيكونش ديما فلوس. بعض المرات كيكون الصبر، التوتر، الانتظار، وحتى الفشل. مثلا الا بغيتي تستثمر خاصك تكون مستعد تشوف السوق كيهبط بزاف ديال المرات، وإلا بغيتي تبدا مشروع خاصك تكون مستعد ايامات كثيره ما غادي تربح فيها حتى شي حاجه. إلا بغيتي توصل للحريه الماليه خاصك تضحي بشي رغبات اللي عندك اليوم. المشكل ان الناس كيبغيو النتيجه ولكن ما كيبغيوش يخلصوا الثمن. كيبغيو واحد الجسم صحي وزوين ولكن ما كيبغيوش يديروا الرياضه. كيبغيو واحد الثروه ولكن ما كيبغيوش الصبر. كيبغيو النجاح ما كيبغيوش الفشل. الكاتب كيقول المعاناة ماشي علامة على أنك فاشل، بعض المرات هي الثمن الطبيعي ديال النجاح. السؤال الحقيقي ماشي شنو بغيتي تحقق، السؤال الحقيقي هو شنو هو الثمن اللي انت مستعد تخلصه باش تحقق داكشي اللي بغيتي. لحقاش اي هدف كبير عنده فاتورة، وإلا ما كنتيش مستعد تخلصها غالبا غادي توقف في نص الطريق. الحياة ما كتقدم حتى شي حاجة فابور، كل حلم عنده ثمن، والناس اللي كيوصلوا ماشي لحقاش الطريق كان سهل عليهم، ولكن لحقاش قبلوا انهم يخلصوا الثمن حتى الاخر. الفصل 16: انت وانا. واش عمرك شفتي شي واحد دار واحد الاستثمار وربح منه بزاف وقلتي علاش حتى انا ما نديرش بحاله؟ ولا شفتي شي واحد خدا شي كريدي وشرا دار ومن بعد باعها وربح منها، قلتي اكيد هذه هي احسن طريقة؟ عمرك وقفتي وسولتي راسك واش الظروف ديالو هي نفس الظروف ديالي؟ الكاتب كيقول المشكل ماشي في اننا كنقلدوا الناس، المشكل هو اننا كنقلدوهم بلا ما نعرفوا القصة الكاملة. يمكن واحد عنده 25 عام، ما عندوش وليدات، ما عندوش مسؤولية، إلا خسر فلوسه يقدر يبدا من جديد. اما انت يمكن عندك أسرة، عندك الكرا، عندك المصاريف، المسؤوليات. واش نفس القرار غادي يكون مناسب لكم بجوج؟ اكيد لا. حتى المستثمرين الكبار كل واحد فيهم كيلعب لعبة مختلفة. كاين اللي كيقلب على الربح بعد شهر، وكاين اللي مستعد يتسنى 20 عام. الا حاولتي تطبق خطة ديال واحد الشخص واحد اخر يمكن تخسر، ماشي لحقاش الخطة كانت خايبة، ولكن لحقاش هي ماشي ديالك. الكاتب كيقول اكبر خطأ مالي هو انك تدخل واحد السباق وانت ما عارفش شكون اللي كيلعبوا ولا شنو هي القوانين. كل واحد عنده ظروف، دخل، اهداف، والصبر ديالو مختلف. داكشي علاش ما تقارنش البداية ديالك بالنهاية ديال شي واحد اخر، وما تقلدش القرارات ديالو بلا ما تفهم علاش دارها. الكاتب كيعطيك هنا واحد النصيحة اللي تقدر تبدل الطريقة ديال التفكير ديالك. بلاصة ما تسول شنو دار هاد الشخص، سول واش هاد القرار مناسب لحياتي انا. لحقاش النجاح المالي ماشي هو انك دير نفس الشيء اللي داروه الناس. النجاح الحقيقي هو انك تبني طريق اللي تناسبك انت وتخليك مرتاح، وحتى الا كنتي مختلف على الناس الاخرين. الفصل 17: إغراء التشاؤم. خليني نسولك واحد السؤال. إلا قلت لك كاين واحد غادي يبني شركة ومن بعد 10 سنين غادي تولي من أكبر الشركات في العالم، وكاين واحد آخر خسر كل الثروة ديالو في نهار واحد، شكون فيهم غادي تبقى عقل عليه كتر؟ أكيد هداك الثاني. علاش؟ حيت العقل ديالنا بطبيعته كيتعلق بالأخبار الخايبة كتر من الزوينة. هنا الكاتب كيقول التشاؤم كيبيع كتر من التفاؤل. افتح الأخبار، غالبا غادي تلقى أزمة اقتصادية، بطالة، انهيار الأسواق، حرب، ولكن قليل فين غتلقى شي خبر كيقول لك بزاف ملايين ديال الناس تحسنت حياتهم هاد العام. ماشي حيت الخير ما كاينش، ولكن حيت الأخبار الخايبة كتشد الانتباه كتر، وهذا الشيء كيخلينا نحسو بلي العالم غادي دائما للأسوأ. ولكن الحقيقة إلا رجعنا واحد 20 ولا 30 عام للور غادي نلقاو أن بزاف ديال الحوايج تحسنوا. الطب تطور، التكنولوجيا تطورات، فرص التعلم والخدمة ولات كتر. هذا التقدم وقع شوية بشوية،
داكشي علاش ما كيحسوش به الناس. اما الكوارث فهي كتوقع مره واحده وكتشد الانتباه كامل. الكاتب كيقول باللي التقدم بطيء ولكن المشاكل كتكون فجائيه. داكشي علاش العقل ديالنا كيشوف المشاكل اكبر من الحقيقه. حتى في الاستثمار الا هبط السوق 21% بزاف ديال الناس غيبيعوا بواحد الخوف، كيقولوا كلشي سالا، ولكن من بعد سنوات السوق كيرجع يطلع واللي صبر هو اللي كيربح. في الاخر الكاتب كيقول واحد الفكره عميقه: ما تخليش الاخبار اليوميه تقنعك ان المستقبل مظلم. شوف الصوره الكبيره، لان التقدم كيوقع بهدوء اما الخوف كيدخل بواحد الصوت عالي. داكشي علاش خصك تكون واعي، ماشي كل خبر مخيف كيعني ان النهايه قربت. الفصل 18: عندما تصدق اي قصه. واحد النهار خرج واحد الخبر: هاد الاستثمار هو الفرصه اللي غادي تخليك غني. فالناس بداو كيشريو بلا ما يسولوا. كل واحد كيسمع صاحبه كيقول راه ربحت، ما تضيعش الفرصه، غادي يفوتك القطار. حتى هو دخل، ما قراش ما فهمش، غير صدق القصه، ومن بعد شي شهور كلشي طاح وخسر فلوسه. السؤال هنا: واش اللي خلاه يخسر هو الاستثمار ولا القصه اللي امن بها؟ الكاتب كيقول البشر كيعشقوا القصص اكثر من الارقام، حيث القصه سهله كتدخل القلب بسرعه، اما الارقام خاصها وقت وتركيز وتفكير. داكشي علاش بزاف ديال القرارات الماليه ما كناخدوهاش بالعقل، كناخدوها لحقاش حنا تيقنا واحد القصه زوينه. مثلا كتشوف واحد ناجح في الانترنت كيقول لك وليت مليونير في 6 شهور، كتبدا تقول الا قدر هو حتى انا نقدر. ولكن ما كتعرفش شحال من محاوله فشل فيها، ما كتعرفش الظروف ديالو ولا حتى واش القصه كامله صحيحه. الكاتب كيقول كل سوق، كل استثمار وكل مشروع عنده قصه، وخاصك ديما تسول واش هاد القصه مبنيه على حقائق ولا غير على الحماس. لحقاش بعض المرات القصه كتكون قويه لدرجه انها كتخلينا ننسى ونفكروا. داكشي علاش الناس كيشريو في القمه وكيبيعوا في الخساره، ماشي لحقاش هما مكلخين، ولكن لحقاش تبعوا القصه وما تبعوش المنطق. في الاخير الكاتب كيعطينا واحد النصيحه ذهبيه: ما تيق حتى شي قصه حتى تسول اشنا هما الادله، لحقاش القصه كتقدر تقنعك ولكن الحقيقه هي اللي غادي تحمي الفلوس ديالك. الفصل 19: اجمع كل شيء معا. إلا كنتي تابع معايا من البداية ديال هذا الكتاب يمكن لاحظتي واحد الحاجة: الكاتب ما عمره قال لك هذا هو السر اللي غادي يخليك غني. بالعكس، كل فصل كان كيعطينا واحد القطعة صغيرة من اللغز، وفي هذا الفصل غيقول لك دابا جمع هاد القطع كاملين. تخيل معايا انك باغي تبني دار، واش غادي تبدا بالسقف؟ اكيد لا، خاصك الساس ومن بعد الحيطان، عاد من بعد كيجي السقف. نفس الحاجة بالنسبة للثروة، ما كتبناش بقرار واحد، كتبنى بعشرات القرارات الصغيرة اللي كتكررهم كل نهار. كتدخر شوية، كتصرف بالعقل، كتصبر، ما كتغامرش بكل شيء، كتقبل ان الحياة فيها مفاجآت، وما كتبقاش تقارن راسك بالاخرين. كاع هاد العادات بوحدها كتبان بسيطة، ولكن ملي كيتجمعوا كيصنعوا واحد الفرق كبير. الكاتب كيقول ثروة ماشي حدث، ثروة عادة. الناس كيقلبوا على السر، على الخطة السحرية، على الاستثمار اللي غادي يضاعف الفلوس بسرعة. ولكن الحقيقة النجاح المالي ما كيبداش بقرار كبير، كيبدا بقرار صغير كتبقى محافظ عليه سنوات. بحال واحد كيوفر 10% من الدخل ديالو كل شهر، كتبان واحد الحاجة بسيطة، ولكن من بعد سنوات هاد العادة كتولي واحد الثروة. وشخص آخر أكثر منه ولكن كيصرف كل شيء، من بعد سنوات ما عنده والو. شكون فيهم كان أذكى في التعامل مع المال؟ يمكن حتى شي واحد. الفرق هو العادات. في الأخير الكاتب كيعطينا خلاصة ديال الكتاب كاملة في جملة واحدة: ما خصكش تكون عبقري باش تنجح ماليا، خصك غير تكون منضبط صبور وتعرف تتحكم في تصرفاتك كتر ما تتحكم في السوق. لحقاش السوق غادي يطلع ويهبط، الاقتصاد غادي يتبدل، ولكن الشخصية ديالك هي اللي غادي تحدد واش غادي تبني الثروة أو لا تضيعها. الفصل 20: اعترافات. قبل ما نسالي هذا الكتاب الكاتب دار واحد الحاجة ما كيديروهاش بزاف ديال المؤلفين.
ما قالش انا عندي الحقيقة المطلقة، ولا قال هذه الطريقة هي الوحيدة اللي غادي تنجح. بالعكس، جلس واعترف، قال هاد الشي كامل اللي شاركت معاكم هو غير الطريقة اللي انا كنشوف بها الفلوس واللي نافعة معايا. وحنا هنا خاصنا نوقفوا شوية، حيت بزاف ديال الناس كيقلبوا على الشخص يعطيهم الوصفة السحرية، ولكن الحقيقة حتى الناس اللي لاباس عليهم أغنى الناس في العالم ما كيتفقوش مع بعضياتهم. كل واحد عنده طريقة مختلفة، كل واحد عنده تجربة مختلفة، وكل واحد تعلم من أخطائه. الكاتب كيقول أنا شخصيا كنفضل نربح شوية ولكن نعس مرتاح، كنفضل الأمان على المغامرة الكبيرة، كنفضل نعيش شوية بالإمكانيات ديالي ونخلي عندي شوية ديال الاحتياط على أنني نبان غني قدام الناس. يمكن كاين اللي غادي يختلف معايا وهذا عادي، لحقاش الهدف من هذا الكتاب ماشي هو أنك تقلدني، الهدف هو أنك تبدا تطرح على راسك شي شوية الأسئلة. شنو هي العلاقة ديالي مع الفلوس؟ شنو الأخطاء اللي كنكررها؟ شنو العادات اللي خاصني نبدل؟ لحقاش الثروة ما كتبداش في الحساب البنكي ديالك، كتبدا في الطريقة ديال التفكير ديالك. ويمكن هذا هو أكبر درس في هذا الكتاب كامل، ماشي كيفاش تربح مليون، ولكن كيفاش تولي إنسان كيعرف يتعامل مع هذا المليون بالعقل وبالهدوء وبالصبر. في الآخر، إلا خرجتي من هذا الفيديو بغيتك تخرج بواحد الفكرة واحدة فقط، خليها تكون هي هذه: المال بوحدو ما كيضمنش السعادة، ولكن الطريقة اللي كتعامل بها مع الفلوس تقدر تعطيك واحد الراحة، الحرية، وحياة فيها شوية أو لا أقل ديال الضغط. إلا وصلتي حتى لهنا فانت دابا ما قريتيش غير ملخص ديال الكتاب، ولكن تعرفتي على واحد 20 درس كيقدروا يبدلوا النظرة ديالك للفلوس والحياة كاملة. إلا عجبك الفيديو متنساش دير لايك، اشترك في القناة، واكتب لي في التعليقات شنو هو الدرس اللي أثر فيك كتر. شارك الفيديو مع أي واحد باغي يحسن علاقته مع الفلوس. تلاقاو إن شاء الله في ملخص كتاب جديد فيه أفكار اللي تقدر تبدل حياتنا للأفضل.